تعرفوا ذكرى؟ انت اكيد تعرفي ذكرى. ذكرى الله يرحمها. تعرفي ذكرى؟ هقول لك اللي هي غنيت وحياتي عندك مثلا. وحياتي عارفاها؟ بس مش محضرينها، مش محضرينها بسرعه، مش حافظينها يعني، بس بنسمعها. انت مش حافظاها؟ طب ما اطلع بس. لو كان لي عندك خاطر كان بعدك شيء. ماشي عشان خاطر يا عم بسوق. ماشي مرسي يا حبيبتي. انت حافظاها بجد؟ مش عارفه والله. اللي هو هيجي هي يعني. بتبتدي بوحياتي عندك لو كان لي عندك خاطر. بس ساعدنا فيها. حاضر. هتغني معانا. مش حافظها قوي بس ماشي. ممكن استني وانا ممكن اعملها كده. ماشي واعمل كده. اجيب الكلمات بقى. حياتي ولا نافع حد. لو كان لي عندك خاطر لتراجع قلبك قبل ما يجي اليوم وتسافر، وان كان بعدك شيء متقدر. خدني معاك خدني معاك من غير ما تقدر. خدني. شكرا. انا مش ممكن ابدا اقدر على الاشواق يوم لما اسافر وحياتي عندك. وحياتي عندك. نجيب الكلمات ونجحنا الحمد لله. يلا ونجحنا وشلحنا ايه؟ تاخدوا ده؟ لا تمام. هي المشكله في اللحن بس عشان احنا مش مجربين نغنيها قبل كده. طيب ماشي يلا يلا بينا. وانا هساعد. يلا وحياتي عندك تاني بقى. وحياتي عندك. لو كان لي عندك خاطر لتراجع قلبك قبل ما يجي اليوم وتسافر، وان كان بعدك شيء متقدر. خدني معاك من غير ما تفكر. خدني معاك. ده انا مش ممكن ابدا اقدر على الاشواق لما تسافر. وحياتي عندك. مش هكملها لكم بقى. كفايه كده ان انا جبت لكم حاجه صعبه. انت بتحبي ورده؟ ورده فنانه كبيره ورده الجزائريه. طبعا. ولا ما بتحبهاش كمان بقى؟ لا بحبها. ايوه بتحبها. هو زي ما قلت لحضرتك كده بتعرف الاغاني ما بتعرفش المطربين. ام كلثوم ورده تامر حسني. المسافة بين أم كلثوم ووردة قد إيه؟ طالما هتعملي لي كده. كده مثلا. طيب، والمسافة ما بين وردة. أم كلثوم التوب. أيوه، المسافة بين وردة وتامر حسني بقى قد إيه؟ كده. قريبة كده؟ طيب. يا بختك يا عبد الله. أنت تامر حسني لازم يجي لك يا عبد الله. طب عارف لو سألتها حافظة حاجة لتامر حسني مش هتلاقيها حافظة. ها. عشان هي بتحب تامر حسني عشان خاطر عبد الرحمن. انا بحب الاحراج ده وبشكرك. لا استنى استنى. الله حافظه الله حافظه حافظه الله. استنى قولي. ما ايه ده يا جدعان؟ ده اول اغنيه جايه في بالي يا جدعان. واحد صفر. فكريني يا ساره. واحد صفر. واحد صفر ايه؟ ما عرفتيش. شفتي انت قاعده من ساعتها بتقولي انك ما شاء الله. انت ما عرفتيش. كفايه اعذار تقريبا. ما يلا بينا نعيش شويه. والله لسه السنين الحلوه جايه والحزن بحي من النهارده. عايزين دلع في كل ثانيه. ما يلا بينا نعيش شويه. لسه السنين الحلوه جايه والحزن بحي من النهارده. عايزين دلع في كل ثانيه. بس كده؟ انا حبيتها من صوتك اكتر. انا وقت خلص. تمام. للاسف. انا بشكركم جدا. احنا اللي بنشكر. وبتمنى لكم مستقبل بارع. وبحيي ماما وبابا على انهم مخلينكم تسمعوا اغاني حلوه وتغنوا حلو وروحكم الجميله وطلتكم الحلوه. يارا هتبقى نجمه. ومش وهتبقى نجمه بتغني وبتمثل